بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر فإن يروا آية يعرضوا ويقول سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما فتولى عنهم يوم يدعى إلى شيء خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا أبدنا وقالوا مجنون مزدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء ولا نريد قدر وحملناه ولا ذات ألواح ودسر فنري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولتتركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نفس مستمر فنذر الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا لفي ضلال مسر أولم يزد عليهم شيئا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا منزل النار فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب مقتدر فنادى صاحبهم فنادى فكيف كان عذابي ونذر فنادى صاحبهم فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المقتدر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاسبا إلا على نوح نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم بطشتنا فنماروا بالنذر ولقد راودوه عن بيته فطمسنا أعينهم وذاق نذر ولقد سبحهم بكرة أذان مستقر فذوقوا وذاق نذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ مقتدر أكفاركم خير من أولئك أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر فالساعة موعظهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يحشرون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوا في الزبر وكل صغير